tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer une recette spéciale Ramadan, nutritive et super délicieuse. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. Salam alaikum, مرحبا بكم في قناة HM Delice. نتمنى تكونوا على خير. اليوم إن شاء الله غادي نبدا تحضيرات رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة. وأول حاجة غادي نبدا بها سلو أو السفوف، كيجي لذيذ بزاف ومقوم، نتمنى يعجبكم. وبالنسبه للمكونات عندي 750 غرام ديال الدقيق الابيض، لا فارين اللي حمرتها في الفران مسخن على 180 درجه. J'ai torréfié la farine au four préchauffé à 180 degrés. تقدروا تحمروها في المقله اولا في الكوكوط وتحركوا مره حتى تاخذ اللون ذهبي. Vous pouvez torréfier la farine dans une poêle et vous remuez de temps en temps. Il doit obtenir la couleur dorée. وعندي 250 غرام ديال الفينو اللي حتى هو حمرته في الفران. La farine de blé torréfiée aussi au four. وعندي اللوز اللي محمر بالقشره ومطحون. Les amandes grillées moulues avec la peau. اللوز مسلوق ومقلي ومهرمش. Les amandes bouillies frites et concassées. عندي سنجلان، كاس غير سخنته وطحنته، وكاس محمر وخليته صاين. Les graines de sésame, un verre chauffé moulu et un verre torréfié entier. عندي الجوزة، لا نوا د مسكاد، معلقة كبيرة ديال النافع، لانيس، مسكة الحرة اللي كده مع شوية ديال السكر، لا غوم ارابيك، وعندي القرفة، لا كانيل، كاس ديال الزبدة نوازيت، لو بور نوازيت، الزيت. والكمية كتبقى على حسب النوعية ديال الفرينة اللي عندكم، تقدروا تستعملوا كاس اولا اقل. سكر كلاصي، لو سكر غلاس، العسل، الميل. والكميه ديال السكر وديال العسل كتبقى على حساب الذوق ديالكم. انا هنا استعملت كاس ديال العسل وكاس ديال السكر. في واحد الاناء غادي نغربل فيه فرينه. dans une assiette creuse je vais passer la farine au tamis. نغربلو مزيان باش الدقيق ديالنا ما يكونوش فيه الكويرات. وبالنسبه للفرينه خاصنا نردو البال باش ما تحرقش في الفران او في المقله، باش السلو ديالنا ما يكونش فيه المذاق ديال الدقيق محروق. نبقاو نحركو مره حتى نحصلوا على اللون ذهبي. ونغربلو الفينو حتى هو. je passe la farine de blé aussi au tamis. ونضيف اللوز. بالنسبه للوز بالاحسن طحنوه حتى يتعجن باش يطلق الزيت ديالو في السلو ديالنا. جو راجوت لي زاموند، نضيف اللوز مهرمش. جو راجوت لي زاموند كونكاسي، الزنجلان، لي غرين دو سيزام. بالنسبه للزنجلان غير نسخنوه ماشي نحمروه باش ما يطلقش لينا النكهه اللي كتكون قويه في السلو ديالنا ويغطي لنا على المذاقات الاخرى. نضيفوا القرفه، النافع، الجوزه والمسكه. ونراجوت لا كانيل، لانيس، لا غوم ارابيك، لا نوا د مسكاد. وبالنسبه للكميه ديال اللوز كتبقى على حساب المتوفر، تقدروا ديروا كميه اقل وتعوضوها بالزنجلان، غير هي باش ما كنسلو مقوم كيكون المذاق ديالو لذيذ بزاف. نضيف السكر اللي كيبقى على حساب الذوق. جو راجوت لو سكر. نخلطوا هاد المكونات on mélange les ingrédients. ودابا غادي نضيف الزبده اللي من الاحسن تكون من نوعيه جيده وضعتها في واحد الكاسرول حتى تحيد لنا الماء ديالها، يعني ما بقيناش كنسمعوا الصوت ديالها واللون
ولا بندقي. الا استعملنا زبدة البندق كتعطينا المذاق طيب في السلو ديالنا، كيمكن يبقى مدة طويلة، الريحة ديالو ما كتغيرش لان حيدنا الماء من الزبدة. وحاجة اخرى، الزبدة كتولي عندنا دهنية اكثر وما كنحتاجوش نزيدو بزاف ديال الزيت. واللي ما بغاش يدير الزيت تقدروا ديروا الكميه كاملها ديال الزبده، يعني تقريبا 2 ديال الكيسان. كنضيف الزيت شويه بشويه حتى نحصل على القوام اللي بغيت. وانا كنخدم سلو ديالي. جو rajoute l'huile petit à petit jusqu'à obtenir la texture souhaitée en mélangeant bien les ingrédients. وكما كتشوفوا معايا الكميه اللي بقات عندي من الزيت، يعني ما استعملتش كاس كامل. De préférable d'utiliser la quantité du beurre plus que l'huile, et comme vous avez vu la quantité qui est restée. ودابا غادي نضيف العسل. Je rajoute le miel et toujours la quantité reste selon vos goûts. الكميه ديال العسل كتبقى على حساب الذوق ديالكم. الا بغيتوه يكون معلق كتضيفوا كميه اكثر. بالنسبه لي انا درت غير كاس باش السلو ديالي ما يكونش معجن بزاف وما يكونش ناشف على هذا الشكل هذا. واللي ما تيبغيش الحلاوه يقدر ينقص من الكميه ديال العسل ومن الكميه ديال السكر. وكنخلطوا السلو ديالنا مزيان كنجمعوا كل المكونات مزيان باش ينسجموا مع بعضها. جي ميلونجي بيان لي زانغريديون وزينتو باللوز مسلوق ومقلي صاين. À la fin, j'ai décoré avec les amandes entières bouillies et frites. وقدمته بالصحة والراحة. كما كنعرفوا سلو حاضر في الموائد الرمضانية المغربية وكل سيدة والطريقة ديالها، وهذه هي الطريقة ديالي. نتمنى تعجبكم. Ma recette est prête, nutritive et super délicieuse. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous mercredi ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار الاربعاء مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.